Hello everyone، السلام عليكم. هذا اول بودكاست ليا. الصراحة قررت انني نبقى ندير لكم les podcasts حيت انا personnellement كيعجبوني وكنسمع بزاف ديال البودكاست، وشفت انهم عاونوني انني نبدل شحال من حاجه، bien sûr الاحسن في ma personnalité، في développement ديالي، في شحال من حاجه، انهم عاونوني بزاف. So قررت انني حتى انا نبقى ندير des podcasts بالدارجة باش اي واحد يقدر يفهم، حيت شفت بلي ما كاينينش الناس بزاف كيديروا des podcasts هكا pour ال développement personnel، pour اننا نديسكوتيو بزاف ديال les sujets اللي هما مهمين واللي هما كي voilà اي واحد كيقدر انه يدوز من هذيك l'expérience ولا من واحد situation في حياته اللي parfois ما كنقدروش نخرجوا منها ولا شي حاجه. Donc les podcasts en général كيعاونوني بزاف، فلهذا الشيء قررت انني حتى انا نبقى ندير بودكاست. So سميتي امينه وما غاديش نكون كنبان صراحه، غادي تسمعوا غير الصوت ديالي. فغادي تلقاو ال Spotify ديالي، ال compte ديالي، الا بغيتو تسمعوه نتوما في الطوموبيل غادي للخدمة ولا غادي للقرايه، المهم wherever فين كاينين نتوما تقدروا تسمعوا les podcasts ديالي. Mais aussi غادي نحط لكم في يوتيوب، تقدروا هذا تكونوا كتشوفوه في يوتيوب ولا كتسمعوا لي في Spotify. Donc بلا ما نطول عليكم خلينا نبداو نيشان. ال sujet الاول اللي قررت انني نبدا فيه الصراحة هي كيفاش نبني ولا كيفاش نبدا النهار ديالي. هو النهار ديالي كيبدا من الصباح. الصباح هو من الاول خاصك تبنيه، وخاص يكون عندك واحد الروتين، كيف كنقولوا واحد الروتين اللي خاصك تتبعو باش تبدا النهار ديالك. هذا الروتين كيعاونك بزاف على كيفاش النهار ديالك كيدوز، كيعاون vraiment بزاف. So كيفاش نبدا النهار ديالي، كيفاش نبني النهار ديالي، ça dépend كل واحد ومعاش كيبدا النهار ديالو، كل واحد معاش كيفيق. اللي كيخدم كيفيق بكري، ولا كل واحد والتوقيت ديالو فاش كيفيق، اللي كيخدم، اللي كيقرا، اللي كيبقى غير في الدار، اللي خدام الخدمة ديالو هكا زعما حر يقدر ينوض مع الوقت اللي بغا. Mais le plus important هو كيفاش نبنيو الصباح ديالنا بطريقة زوينة صحية اللي تخلي النهار ديالنا يدوز زوين. فاش كنقول لكم صحية كندوي على الصحة النفسية، parce que le plus important هي الصحة النفسية، parce que هذيك الصحة النفسية هي اللي كتاثر لينا على الصحة الجسدية ديالنا. وغادي تكونوا كاملين متفقين معايا بلي ان بزاف ديال الامراض اللي هي جسدية كتجينا من الصحة النفسية ديالنا اللي ما كتكونش مزيانه، surtout امراض الجهاز الهضمي. امراض الجهاز الهضمي ما كتجيكش حيت ما كليتيش مزيان ولا حيت كتاكل بزاف ديال الدهون والسكر وداكشي، oui هداكشي تيدير. Mais الحاجات اللي شوفوا مثلا الا عندك شي مشكل في الماكلة وما مقاداش ولا كتاكل بزاف السكر ولا هذا، تقدر تكونترولي راسك، تحبس داك السكر، تحبس هذاك الشيء وتبان عليك résultat positif. Mais parfois انا بعدا فاش اغلبية فاش كنمشي وكيكون عندي شي مشكل كيقولوا لي stress، parce que كتستريساي بزاف. هادي surtout امراض الجلد بحال الصدفيه، بحال بزاف ديال الامراض، ولا امراض الجهاز الهضمي والسرطانات حتى هي، الله ينجينا ونجيكم. Donc اول حاجة خصني نخدم عليها هي الصحة النفسية ديالنا. هذا sujet اخر نقدر ندوي عليه في بودكاست اخر، mais دابا خلونا في ال sujet ديالنا هي كيفاش نبني النهار ديالي. Donc كيفاش نبني النهار ديالي، donc كل واحد ومعاش كيفيق. كيف قلت لكم مثلا كنفيق انا اول حاجة كندير اولا اول حاجة خاصني نديرها اللي تكون هذه روتين ما يدوزش عليا النهار الا ما تبعش هادشي. كنوض الصباح، قبل يلا كنوض الصباح كندير واحد الحاجة اللي كتسمى الامتنان. شنو هي الامتنان؟ الناس اللي ما عارفينهاش، الامتنان هي كناخذ واحد الوقت ديالي وكنحمد الله وكنشكرو على اي حاجة عطاها ليا الله، على صحتي، شي حوايج اللي هما زعما كيبانوا ليك نتيا اللي هما صغارين خاصك تحمدي الله وتشكري عليهم. هي الامتنان، الشكر، كتسمى la gratitude français. هي كتحمدي الله وكتشكري على هذوك النعم اللي ديالك، وكتبداي تسيتيهم، يعني كتبداي تقوليهم الحمد لله، الشكر لله سيدي ربي عطيتيني صحيحتي، الحمد لله سيدي ربي عطيتيني فرصة انني نعيش نهار جديد، نعيش نهار اخر، وانتي بكل هادي انك غتعيشي واحد النهار زوين وغتكوني فرحانة فيه، والحمد لله عطيتيني صحيحتي، الحمد لله فقت في الصباح قدرت انني نفيق برجليا ونوض، وعلى صحيحتي، على عويناتي، على والدي اللي كانوا عندي، على خدمتي، على قرايتي، انك يسرتي ليا في انني نقرا وندير داكشي اللي كنبغي، والحمد لله. المهم هذه هي اول حاجة نبدا بها النهار، كتحسي بواحد l'énergie positive بدات كتطلع. Et bien sûr الا كنتو كتفيقوا الفجر هذه حاجة زوينة وحاجه واعرة وسعداتكم bien sûr، donc هذه حاجة زوينة بزاف الناس اللي كيفيقوا الفجر. Donc هذه راه حاجة زوينة انك تفيق الفجر الصباح وتوضا وتصلي، ولا كنتي كتفيق شوية قبل دير واحد ركعتين جاي الحاجة، الا كنتي باغي شي حاجة تطلبها من سيدي ربي دير واحد جوج ركعات ديال كتسمى صلاة الحاجة، وندعو الله على داكشي اللي كنتمناه، parce que اي واحد فينا عنده واحد الحاجة اللي كيتمناها انها تحقق ليه، واحسن حاجة هي طلب الله سبحانه وتعالى هو اللي يحققها ليك ويعاونك وييسر لك فيها. Donc قلنا من بعد الصلاة كتصلي الفجر ديالك، كتدعي بداكشي اللي بغيتي، الا كان عندك شوية الوقت تقدري تقراي القران، ما عندكش الوقت كاين اللي كيكون مزروب انه يمشي لخدمته ولا يقرايته ولا يوجد فطورو. Donc هادو واحد الروتين اللي خصك تتبعي كل نهار، وثقي فيا بداي انك اولا بدا انك تتبع هادشي في كل صباح ديالك، وغادي تلاحظ واحد الفرق كبير في النفسية ديالك، في ال moral ديالك. هادشي غتخرج الصباح وانت كل فرحان، كتحس براسك فرحان، كتحس براسك واحد l'énergie زوينة عندك، ال moral ديالك طالع، الحمد لله سيدي ربي كيسر ليك بزاف ديال الحوايج في نهارك. Donc هادي واحد الروتين كيفاش نبدا. عاد هادشي اللي كنقول لك هادشي كيتسمى الروحانيات ما بينك وبين الخالق ديالك. عاد كاينين امور اخرى، هي انني نفطر، ونفطر واحد الفطور اللي هو يكون صحي bien sûr. الفطور نحاول انه فطورنا يكون صحي شيئا ما، ناخذ les fruits، دابا الوقت ديال الليمون، نقطع واحد الليمونه ندير فيها قريفه. المهم بداكشي اللي عندك، ما غاديش نقول لك شنو تفطر، mais انت داكشي اللي كيعجبك يكون شيئا ما healthy اللي يعطيك l'énergie ديالك وصافي. Donc فهادشي باش كيدير. الا كان عندك bien sûr الوقت تقدر دير شي حاجة ديال sport، ولا تقدر دير méditation. شنو هي ال méditation بالعربية؟ هي التامل، je pense هي التامل. Donc كدير واحد التامل، كتامل في داكشي، donc كينفع مزيان النفسية ديالك كتكون مزيانه، كتخرج ما كتعصبش دغيا، كتوقع لك des situations كتقول يمكن سيدي ربي هادشي فيه خير ليا، وراه اي حاجة وقعت لك والا فيها خير ليك، وكتولي كديجاجي واحد l'énergie positive زوينة، كتحس بان الناس كي كتجذب ناس حتى هما اللي عندهم l'énergie positive بحالك. Vraiment كتولي شخص اخر اللي positif واللي فرحان واللي النهار ديالك vraiment كتبقى كتجذب لك غير الحاجات الزوينين، الحاجات الايجابيين. الا وقعت لك شي حاجة خايبة كتبقى كتقول يمكن فيها الخير ليا، يمكن هادي ماشي مشكل. فكتحس براسك واخا يجوك شي حوايج خايبين كتولي تاخذهم بطريقة اللي هي زوينة وايجابية، وكتحولهم للصالح ديالك باش هادشي ما ياثرش لك على نهارك، وهكا نهارك ان شاء الله كيدوز زوين، وكتحس براسك بواحد l'énergie زوينة، وكتحس بكلشي زوين. En fait راه كلشي زوين، ما عرفتش واش تحس بيا ولا لا، mais vraiment بداو اللي ما كيديرش هادشي يبدا يديرو، parce que انا فاش ما كنتش كندير هادشي نهار انني بديت كنديرو، bien sûr ماشي من اول نهار كيبان لك la différence، bien sûr نهار على نهار على نهار على نهار كيولي هادشي روتين ديالك، كتولي بحال فاش كتفيق الصباح وكتمشي للطواليت وكتغسل وجهك وداكشي، نفس الحاجه، c'est la même chose. كتولي تجيك هادي عادة خاصك ديرها، شي حاجة اللي routine، parce que كتشوف واحد ال résultat positif على النفسية ديالك هي الاولى، على وجهك كيولي مبشور، كيوليو الناس يشوفوك هكا، كيوليو الناس كيبغيوك. donc كتحس بانك وليتي شخص اخر، ايجابي كثر، فرحان كثر. الناس اللي حداك كيوليو يقولوا واه ولا انسان مبشور ولا voilà، ولا كي dégager واحد l'énergie positive اللي هي زوينه، اللي الناس الاخرين حتى هما كيحسوا بها، حتى l'entourage ديالك كيولي يحس بها. donc voilà، هذا هو البودكاست ديال اليوم. الى عجبكم bien sûr خليو ليا j'aime، commentaire، parce que انا بغيت هادي. الا كنتو نتوما كديروا شي حاجة اخرى اللي هي نفعاتكم وكديروها في الصباح ديالكم، genre في الصباح ديالكم ونفعاتكم وكتاثر عليكم بطريقة اللي هي زوينة positivement، ما تنساوش انكم تخليوها ليا. vraiment بغيت نقرا الميساجات ديالكم، نجاوبكم، تكون واحد l'interaction بيناتنا بحال مجمعين ونستافدوا من بعضياتنا. و voilà، هادشي اللي كاين. شكرا لكم بزاف، السلام عليكم.